يعطيكم العافية. مثل ما ورجيناكم بالفيديوهات السابقة المشروبات الرمضانية الباردة الطبيعية اللي بنوفر لكم المواد الخام الأولية إلها، مثل التمر الهندي والعرق السوس والقمر الدين والكركديه السوداني والنيجيري. ضل آخر إشي بدنا نورجيكم الخروب التركي والخروب اللبناني، أو العكس، الخروب اللبناني هيو أيوة والخروب التركي. طبعا كل نوع له زبونه، فوفرنا لكم النوعين وكل نوع له جودته. مثلا الخروب التركي في زباين ما بيقبلوا نوع الا يكون تركي، هيك خلاص متعودين على الطعم التركي، بيحكوا انه في له طعم مميز ومتعودين عليه. واللبناني له زبونه كمان. طبعا وفرنا الاثنين عشان ما حدش يحكي لنا ليش ما جبت النوع الفلاني. زي ما حكينا لكم عن موضوع الكركديه، الكركديه هسه برد اورجيكم اياه. الفرق للمرة الثانية بين الكركديه النيجيري والسوداني، بس بهدول النوعين بالتحديد الأجود السوداني، بس السوداني كمياته قليلة في السوق، مش الكل موجود عنده السوداني. السوداني بعطيك لون قوي وحلو زائد طعم بجنن. وآخر إشي وأهم إشي الأسانسات التكميلية لمشروب الكركديه اللي هو أكتر الناس بيطلبوها، اللي هي التوت والفراولة. طبعا متوفرة هاي الأسانسات زائد أسانسات الخروب وأسانسات التمر الهندي، موجودة عندنا في محل آغا النمر في طبربور مقابل تايم مول بالضبط. لا تنسوا تزورونا ويعطيكم ألف عافية.